كلام زعلاني؟ عشان مش بيجي لي جوابات من ماما. طيب وشو بيهمك؟ طالما انت مكرمة ومعززة عند خالتك وجوز خالتك. سفاح يبوس البستان يحلاوي بستاني. محلوة سيلة؟ يا أمي. أنت بتجري ليه؟ شو بدك مني؟ عايز أكلمك، عايز أسمع كلامك. خيي خيي، ييما أبردك مثل الثلج. كمان اتكلمي. كلام بهم، بيقطعوا خبرك أنت الثاني لو تكون عزت عندك. دخيلك ابعد عنهم. يلي الوان السفاحة في خديكي وكل سلاح الجراحة في عينيكي. بيي، يا دلي يا دلي، لو بتسأل الجن والشياطين بفهموك يا أبو كثير الدنيا والآخرة إن جنابك جنب بيي بتصير نملة عرجة، فهمت؟ فهمت أوي. أول نظرة يا حلاوتها، مع إنك أول حبي يا حبيبي، ما تصدقش يا حبيبي.